Dédicace الهوايش اللي يليقوا غير الطوايش. تبانت لك يعني هكا تدي الناس حقوقهم وتسرق لهم الشيء اللي تعبوا عليه وجابوه بعراق جبينهم، تجي تديه انت باطل هكاك بلاش، بانت لك تمنعه. ومن بعد كي تولي بالعقليه تاع الحبس والكب والرخص تنوض تبكي كي الهجاله اللي بلا راجل. وعليه تطيحوا خشان حتى توليو تضربوا في الكف، علاه تطيحوا خشان حتى توليو تديو في البزاق، علاه ما تعيش كي الناس، علاه ما تروحش تحوس على خدمة تخدم وتروح ترقد، علاه ما تحوسش على خدمة مضمونه دير بها المستقبل تاعك تتزوج وتتهنى. علاه ما تروحش تعيش حياتك كيما عايشين الاخرين، علاه ربك غير في السرقة ودعاوي الشر. ومن بعد كي تباصي يولي يقولوا له ربي يطلق سراحه، والله لا ينحي عليك، غير كنت موت تنبت قتلوك الرجال ولا يقتلوك الرعيان اللي كيفك. فيق شوية يا بريق، يجي نهار وتولي للطريق.